السلام عليكم، كيف نتوما؟ مزيانين؟ كتعاودوا؟ نتمنى من الله تكونوا مزيانين. والله يحفظكم ربي من هذا الوباء. بطبيعة الحال بشي اوبئه دايرين بينا خوتي، نتوما عارفين اللي كاين. ما علينا خوتي، ان شاء الله لعبت 4 بارديدات، والله العظيم 4 بارديدات بلا حساب. هي ديك عيطت لي العشرفين، قلت له لاعب بلاي ستيشن، قال لي دابا حضر معاه. وقيلا شي وليمة باقا سخونة وكصراحة وليمة باقا الدخان. قلت له انا هود، انا اصلا هي هذيك تما ربط فحالي لطنجه، طلعت ريحت هنايا. المهم ضرب فيا الهوا، عاود صافي تبارك الله، ماشي يضرب فينا الهوا. اجي نمشيو، نمشيو بحالنا هايدا. نهبطو بحالنا على l'autoroute. ديما كنهبطكم في فيديوز قدامين على الطريق، على طريق اخرى. طبعا نهبطكم على l'autoroute، ماشي l'autoroute، هي واحد الطريف يعني شركو مع تطوان وصافي. الدنيا خاوية دابا هنايا في هاد الساعة، كتجي الدنيا كتكون مرخوفة. الدنيا دابا بعدا كتسارع مع راسك، كتشوف اللي تشوف، ملي كتكون الدنيا عامرة وعندكم ما تشوفوا هنايا، لا هنايا ولا في أي موطن، ملي كتكون الدنيا عامرة. الدنيا نقية هنايا والله الا نقية. ميرسي العاد صورتكم في فيديو اللي كنت طالع، يعني نهبطو بحالنا اذا ما نهبطوش على ميرسي. بلا بموسيقى ما نقدرش يبقى بلا موسيقى. شني هاني اخوتي نصوروا لكم هذا الفيديو، هي هذيك مع الزعزع باقي واقف فيها فايده. باقي الله يسمح لك كتقرع كركع. الدنيا خاوية، رحمة الله. تحياتي الناس ديالي في اليوتيوب، الناس ديالي خلي ديك الغماقه. المهم بارك عليا انا، الناس ديالي مكيفين معاهم الحمد لله. وهاد القريعه عاد ما عملت لي الروينه في راسي. واجي هنا جنيف. ما نعرف هادي واحد ال lycée، ما نعرف دي جات ال lycée هنايا. قهوة على يديك اليمين هنايا، بقى تما عاوتاني الثاني بعدا كتعمر الدنيا، طلع فيها بني عاوتاني، الدنيا زينة عاوتاني. نتوما عارفين كاين يبني وعلي. وزيد في ثمن الزيت وزيد في السكر والدرويش يعاني. علاش الشعب بدا كيقتل بعضو، بدا كياكلو بعضيتهم، اللي قاتل امو، اللي قاتل عزيزه، اللي مختص اختو، هادشي بزاف. على ربي ما رحمناش. ايوا الحمد لله على كل حال. د الحليوات عندهم في اجين، يعني بلا ما نوريكم عندكم تقولوا كنبانو ولا نشريو شي وحده. ايوا حكي له هنايا غادي النوع بلاص بلاص. علاش كتبان لكم هادي؟ شوف هي شنو هذا؟ الحلاوة راه الشيكولاط بالنوع. ما عرفتش وقيلا سكر كاع، ما عرفتش اللي فات، ولكن واعر. هذا هو نتعشى والله العظيم، عاد نتعشى وشني واكل ضروري بنادم اخوتي يتهلا في راسو، غادي يتهلا في صحته هي الاول. الله يمسيكم. السلام عليكم. هانية بخير. السلام عليكم اخوتي، نتوما مزيانين؟ عادي الناس وقفوني بالجدار كيتاكدوا من الوثائق، صافي جبروني légal مع راسي بالوثائق ديالي. يعني جبت لهم شي الورق الصياده ما فهموا والو. انا ما عارفش علاش الطوموبيل هادي اللي عندي دابا ماشي ديالي، ولا ما عارفش فين تا l'assurance ديت واحد الورقة الصياده. الله يحفظ السلامة والله العظيم اخوتي. بسم الله. بسم الله. عادي يهضروا مؤدبين كذا كيديروا شغلهم، برافو ليهم. ما اذا كيراقبوا كاينه بعدا واحد المراقبة، انا بحال اذا ما كنتعصبش، فهمتوا؟ الله يعزك. مرحبا. الله يرحم ولدك. بسم الله. هادي انا كنتعصب ملي كيوقفوني، ولكن ملي كطيح في شي واحدين كيهضروا مؤدبين ومصوابين كتفرح والله. الا هضروا معايا مؤدبين كدا الله يعمرها سلعه، اللي كيستخصيني على شي حاجة هنايا. ايوا خوتي عادي راه انتم يوقفوني والله، انا ماشي بوحدي في الطريق وما يوقفوكش، اش عندكم مستحيل. من الناحية هيدا كاين الزير. الموسيقى عم. الطريق هاد l'autoroute اللي قلت لكم هي هادي، طريق قصير نسيتو ماشي بزاف. يعني داك وصلت قبيلتي في ال centre ما قالوش يوقفوني، انا بالعاني بغيت نقول من هنا صدقت عادي. لا لا لا، داك يشوفك كتضحك ما كيفهم والو، ما كيحملكش علاش كتضحك. نضحك عادي، واش نبكي ولا؟ كنحضر مع بزاف ديال الناس في اللايفات الصراحة كتضحك اخويا، لا انت يا اخي ولا اختي. اي والله يهدي شي بعضين. هاي الموسيقى كاملة عندي في التليفون، قبل اللي ما فيهاش الحقوق. والله ما كاين حسن الطريق هايدا، الدنيا خاوية.